السلام عليكم تتابعات قناه ام محمد. نتمنى انكم تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله احنا نعملوا مع بعض اون جينواز تري فاسيل ا رياليزي. المقادير تاع هاد لا جينواز واش نحتاجو 3 حبات بيض، نحتاجو هاد الكيل تاع لو سكر كيما راكم تشوفوا، يعني كيلو بكاس صغير ولا بهادوما تاع الفلون. عندنا واحد سكر واحد فارينه، يعني سي لو طون بور طون، يعني نفس الكيل اللي نعملوه سكر هو نعملوه فارينه. نقريص عملت شويه تاع لباني. ندوزو لمراحل التحضير. فوالا بعد ما كسرت البيض ديالي كيما راكم تشوفوا، نعمل له هذيك القريصه تاع الملح مع لباني كيما راكم تشوفوا، ونخلطو شويه ابان بالفوي، نكسروه حتى شويه باش ما يتحرقناش البيض تاعنا كي نعملو السكر فوق ديريكتومون. ومن بعد ندير لو سكر تاعي. كان حاجه نقولها لكم قبل ما نبدا ندير بالفوي، لازم هاد لاباري تطلع لنا تري بيان، سادير حتى وين تشوفوا البيض تاعكم دوبلا دو فوليوم تاعو، الدوبل دو فوليوم يولي ان بلونشاتر، يعني يولي بيض كيما نقولوا، يولي رايح للباج التم باش تحبسوا المزج ديالو. ما لازمش تخلطوا برك البيض مع السكر حتى وين يذوب السكر وتحبسوا، نو، لازم تخلوه حتى وين تطلع لاباري تاعكم ملاح. انا حنوري لكم كيفاش تعملوا. دونك فوالا انا نقعد نطلع لاباري تاعي كيما قلت لكم، من بعد نوريكم كيفاش تولي. فوالا هاوليك الخليط تاعي بعد ما طلعته كيفاش ولا، يولي هكذا، يولي ثقيل ويولي بيض كيما نقولوا، ويدوبل دو فوليوم، يعني زاد طلع. هذه هي لاباري، يعني هذا هو السر باش تنجح لكم لا جينواز ديالكم. لازم تطلعوها بيان حتى وين تبدل لا كولور، ما تقعدش هكا صفراء، تولي بيضه. وكيما راكم تشوفوا يتقال الخليط تاعكم، تولي لكم لاباري تاعكم هكا شويه ثقيله باش تحبسوا الخليط ديالكم باش تنجح لكم الوصفه. انا واش كنت عملت لهنايا للامانه، دونك درت هذاك الكاس تاع الفارينه، ها هو كيفاش عمرته، ودرت نص باكي تاع لا ليفير شيميك، ها هو حطيته مع فارين، ها هو نص باكي تاع 8 غرام، درت نص باكي برك. ودوك واش ندير، ندخل هاد لا فارين، راكم تشوفوا كميه قليله جدا تاع لا فارين، ما لازمش نكثروا لا فارين، نفس يعني العبر تاع السكر هو تاع لا فارين هكذا، يعني عبر يكون صغير، قيس كاس صغير ولا قيس هكذا. هادوما دي الطيسان تاع الفلون ديالنا لي يعني نص ريتله تاع الفلون، درنا 4 كيسان كيما هادو، دونك مام 4 ريتله. دونك الكاس راهو صغير بزاف، يعني كيما نقولوا يقدر يكون 125 مليلتر يرفد. دونك واش ندير، انا حنضرب هاد لا فارين ليجيرمون حتى وين تتخلط مع لاباري ديالي، ونعاودو نرجعو باش نوري لكم كي نديرها في لو بلاطو. دونك فوالا هاو الخليط تاعي بعد ما مزجت لا فارين مع لاباري ديالي يا جينواز. دوك واش ندير، نحكم ان بلاطو الون او فور، يعني اللي يكون تاع لا جينواز دو بريفيرونس هذوك اللي يكونوا يتحلوا من الكوتي، واللي ما عندوش يدير بلي زامبورط بياس. وشنو ما لازمش يكون لو مول كبير بزاف. درنا مقادير 3 بيضات، انا دوك نوري لكم لو مول اللي حندير فيه. دونك فوالا انا هاو لو مول ديالي اللي حنعمل فيه. شوفوا هاد لو ديسك، هاد لو ديسك اللي يعني اللي يتنحى، اللي نديرو فيه لي شارلوط وكلش، ماشي طالع بزاف كيما راكم تشوفوا. واش عملت له، كنت خديت انا الفيلم اليمونتير اللي هو هذا، حطيته من تحت وخليت شويه يعني منه من خارج. هو هذا لو فيلم اليمونتير نعرفوا بلي صغير، ها هو تشوفوا كيفاش، ها زيرت على لي بوردور تاعو، زيرته منه هكذا باش يعطيني يعني قاعده لهاد لو ديسك، باسكو هاد لو ديسك ما فيهش كيما تعرفوا قاعده. دونك انا واش ندير، ها هوك دوك نحي دوك نحط انا لاباري ديالي لهنايا في هاد لو ديسك، ونعاودو نرجعو نوريكم كيفاش. هاي لاباري ديالي بعد ما درتها في المول تاعي، حندخلها لو فور اللي يكون مسخن 180 دوغري ابري 10 à 12 مينوت، ومن بعد نرجعو باش نشوفوها. فوالا هاي لا جينواز ديالي بعد ما خرجتها من الفور كيما راكم تشوفوا راهي سخونه، مازال ما ديموليتهاش. لا جينواز ديالنا دوك نحوها من المول ونخلوها تبرد. قد ما تخلوها مليح، الا كنتو حابين تخدموا بها يعني
اون تارت دانيفرسير ولا يمكن لكم تخدموها في الليل وتخلوها حتى غد من داك باش ديروا لو مونتاج ديالكم، على خاطرش ما نقدروش امبوسيبل نخدموا بها لو ميم جور، ولا هي يعني تقدروا تخدموا بها بصح تفتت وتعذبكم. باغ كونطخ اذا خليتوها تروبوزي وتريح راح يعني تسهل لكم العمل ديالها. دوك انا نديمو لي لا جينواز ديالي ونخليها تبرد ومن بعد نرجعوا باش نشوفوا بقيه المراحل. هاي ليك لا جينواز ديالي بعد ما بردت كيما راكم تشوفوا. علاش قلت لكم لازم تخلوها تبرد؟ باسكو كي تبرد كيما راكم تشوفوا تقدروا تولي يعني تولي مليحه، تولي سهله باش تستعملوها. كي تكون سخونه ما تقدروش هكذا تشدوها كيما ها هي كيفاش تجي فريمون هايله وفريمون خفيفه كيما راكم تشوفوا. فوالا ها هيك لا جينواز ديالي. كنت عملت لهنا ان سيرو باش نبيبي به لا جينواز ديالي باش نشمخها باش ما تجيناش ناشفه. هاد لو سيرو واش درت فيه؟ درت كاس تاع سكر مع كاس تاع ما، حطيتهم فوق النار حتى وين غلاو ابوبري 5 ا 7 مينوت، ودرت فيهم مغرفه تاع لافاني ولا عندك لافاني ليكيد سي انكور ميو، ديري فيها لافاني باش هذاك لو سيرو ديالك يجيك معطر بلافاني. وعندي لا بودر شونتيي طلعتها، درت كاس حليب مع كاس تاع لا بودر دو شونتيي. ودوك واش ندير؟ نقسم لا بياس ديالي سا ديبون كيما حبيتو، تحبوا تقسموها على زوج تحبوا تقسموها على ثلاثه. انا هذه دوك نقسمها على ثلاثه على 3 بار هكذا ابوبري باش هذيك هي تجينا مع لا كريم وكلش تجينا سوا. وكي نقسمها حنرجع باش نوري لكم كيفاش نبيبيو لو غاتو ديالنا. فوالا هم لي 3 طرونش تاعي على جينواز كيما راكم تشوفوا. ها هيك قسمتها في هاد ليبيسور. دونك واش ندير؟ ناخذ لا جينواز ديالي وننبيبي شاك يعني نيفو ننبيبيه. دوك ننبيبي هذا ومن بعد ندير له لا كريم. وإلا عندكم دي فروي دو سيزون اللي عندكم في البيت تقطعوهم دي بتي دي وترموهم فوق لا جينواز باش تجيكم لا طاق ديالكم فرويتي. سينو تقدروا ديروا لا جينواز وحدها بلا ما ديروا لي فروي. انا دوك ننبيبي هاد لي طرونش ديالي، نعمل لهم لا كريم شونتيي نحط فيهم دي فروي، نزيد لو دوزيام نزيد ننبيبيه، نزيد نحط له لا كريم شونتيي ولي فروي، ومن بعد نزيد لو تروازيام ومن بعد ننبيبيه كاع هذا الغلاق يعني ننبيبيه ثاني. ومن بعد جو في ماسكي لا طارت ديالي نماسكيها كامل ثاني بلا كريم شونتيي. ومن بعد تزيين كل وحده يعني تزين لو غاتو تاعها كيما تحب. انا جوست حبيت نوريكم لا جينواز كيفاش تجي. فوالا شوفوا كيفاش تجي فريمون خفيفه كيما راكم تشوفوا، تجي فريمون خفيفه هايله تري بون. نتمنى انكم تجربوها. انا وريت لكم يعني اختصرت لكم المراحل باش ما ناخذش بزاف الوقت في لا فيديو، ومن بعد نرجعوا باش نوري لكم لو غاتو تاعنا جاهز. دونك فوالا هاي لا جينواز ديالنا بعد ما زينتها كما كتشوفوا درت لها تزيين بسيط. نتمنى انها تكون عجبتكم، واذا عجبتكم بيان سور ديروا لي جيم وابونيفو سور ما شين مطبخ محمد. على لا بروشين فيديو ان شاء الله.